السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم كما وعدنا فإنا ننتقل إلى شرح الأصول الثلاثة، وهذا الكتاب الأصول الثلاثة كتاب عظيم. هذا الكتاب أيها الإخوة حوى ما يجب على المسلم أن يتعلمه من توحيد رب العالمين، وبالعلم به العلم الشرعي المقترن بالعمل. وهذا التوحيد أيها الإخوة الذي ذكره الشيخ رحمه الله عز وجل في هذا الكتاب، من عمل به تحققت له سعادة الدنيا والآخرة والنجاة عند فتنة القبر، نعوذ بالله من عذاب القبر وفتنته. إذ مدار هذا الكتاب يا إخوة على الأسئلة الثلاثة العظيمة التي يسألها المرء في قبره: من ربك، وما دينك، ومن نبيك. هذه الأسئلة التي هي مدار هذا الكتاب، ولن يوفق إلى الحق فيها والجواب النافع إلا من اعتقدها اعتقادا جازما وكان من أهلها، حيث ثبت أيها الإخوة أن العبد منا يفتن في قبره، يفتن في قبره فتنة عظيمة، يفتن في تلكم الحفرة الضيقة التي يدخلها الإنسان وحيدا ولا يكون معه فيها إلا العمل الذي كان قد قدمه. فإن الميت أيها الإخوة يتبعه ثلاثة: أهله وماله وعمله، فيرجع اثنان ويبقى الثالث. يرجع أهله وماله ويبقى عمله في تلك الحفرة الضيقة التي علم الصالحون شأنها فقطع أمرها قلوبهم. كان الخليفة الراشد عثمان بن عفان رضي الله عنه وأرضاه، الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. يقوله النبي صلى الله عليه وسلم ويبشره بالجنة، ومع ذلك فإن ذلكم الصالح كان إذا وقف على قبر يبكي حتى يبل لحيته رضي الله عنه وأرضاه، فيقال له: تذكر الجنة والنار ولا تبكي، وتبكي من هذا. فيقول رضي الله عنه: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن القبر أول منازل الآخرة، فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينج منه فما بعده أشد منه. وقال رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه. يقوله النبي صلى الله عليه وسلم: ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه. في تلكم الحفرة وذلكم المكان وفي ذلكم الحال يفتن العبد منا في قبره بهذه الأسئلة. فقد جاء في حديث البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد المؤمن، وذكر حديثه إلى أن قال: فإنه يسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين. وهنا يا إخوة جاء في الحديث أن الميت يسمع خفق نعال أصحابه، وجاء في حديث آخر أمر النبي صلى الله عليه وسلم بنزع النعال عند المشي بين القبور. وجمع المحققون بين هذا وهذا بأن النهي إنما هو وارد لمن مشى بين القبور، فكان يمشي بين القبور. وأما هذا الحديث فمحمول على المشي في الطرقات المعدة بين القبور،
فمن مشى في الطرقات المعدة بين القبور لا يلزمه أن يخلع حذاءه ونعله. أما إذا دخل بين القبور ومشى بين القبور فإنه منهي عن لبس نعله. يقول صلى الله عليه وسلم: فإنه يسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين، فيأتيه ملكان شديدا الانتهار فينتهرانه ويجلسانه، فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ربي الله. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقولان: وما عملك؟ فيقول: قرأت كتاب الله فآمنت به وصدقت. فينادي مناد من السماء: أن صدق عبدي، فافرشوا له من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة، فيأتيه من روحها وطيبها، ويفسح له في قبره مد بصره، ويأتيه رجل حسن الوجه حسن الثياب طيب الريح، فيقول: أبشر بالذي يسرك، هذا يومك الذي كنت توعد. فيقول له: من أنت؟ فوجهك الوجه يجيء بالخير. فيقول: أنا عملك الصالح، فوالله ما علمتك إلا كنت سريعا في طاعة الله بطيئا في معصية الله، فجزاك الله خيرا. هذا العبد المؤمن الذي قرأ كتاب الله وصدق وآمن واعتقد هذا الاعتقاد العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن العبد الكافر، وفي رواية: وإن العبد الفاجر، إلى قوله: فإنه ليسمع خفق نعال أصحابه إذا ولوا عنه مدبرين، ويأتيه ملكان شديد الانتهار فينتهرانه ويجلسانه، فيجلس فزعا مشغوفا، فيقولان له: من ربك؟ فيقول: هاهن هاهن لا أدري. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: هاهن هاهن لا أدري. فيقولان له: فما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فلا يهتدي لاسمه، مع أنه كان يعرفه في الدنيا، فلا يهتدي لاسمه، فيقال: محمد. فيقول: هاهن هاهن لا أدري، سمعت الناس يقولون ذلك. فيقال: لا دريت ولا تلوت. فينادي مناد من السماء: أن كذب. فافرشوا له من النار وافتحوا له بابا إلى النار، فيأتيه من حرها وسمومها، ويضيق عليه قبره حتى تختلف فيه أضلاعه، ويأتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح، فيقول: أبشر بالذي يسوءك، هذا يومك الذي كنت توعد. فيقول: وأنت من أنت؟ فوجهك الوجه يجيء بالشر. فيقول: أنا عملك الخبيث، فوالله ما علمتك إلا كنت بطيئا عن طاعة الله سريعا إلى معصية الله، إلى آخر قوله صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث أيها الإخوة العظيم رواه أبو داود والحاكم، وصححه الحاكم ووافقه الذهبي، وأقرهما الألباني، وصححه الإمام ابن القيم، ونقل تصحيحه عن جمع من الحفاظ. لذا أيها الإخوة كان متعينا على كل مسلم أن يحرص على ما في هذا الحديث، وأن يفهم معانيه، وأن يعمل بما جاء فيه. هذا الكتاب أيها الإخوة فيه أهم أمور التوحيد، ولا شك أيها الإخوة أن التوحيد أهم ما ينبغي أن يهتم به المسلم،
وأن يعتني المسلم بتحقيقه. أغلى ما عند المسلم دينه، وأغلى دين المسلم توحيد رب العالمين. لا شك أن التوحيد أهم ما ينبغي أن تعتني بتحقيقه أيها المبارك، وأول ما ينبغي أن يدعى إليه هو توحيد رب العالمين. كيف لا، وهو أصل رسالة الرسل، وهو الأمر الذي اتفقت عليه شرائع الأنبياء من غير اختلاف بينها، ودعا إليه الأنبياء جميعا. يقول الله عز وجل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. ما من رسول أيها الإخوة ولا نبي بعثه الله عز وجل إلا ودعوته لقومه أن يعبدوا الله، أن يوحدوا الله، وأن يجتنبوا الطاغوت. فمهمة الأنبياء، وهي أشرف المهمات، أمر العباد بتوحيد رب العالمين والتحذير من الشرك. فالتوحيد أيها الإخوة هو قضية المؤمن الكبرى، والقاعدة الأساس عند الموفق، وهو روح الإسلام. ولذا ظل النبي صلى الله عليه وسلم حياته كلها يدعو إلى توحيد رب العالمين، إلى أن مات صلى الله عليه وسلم، وورثه من بعده صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وتوحيد الله وإفراد الله بالعبادة هو الأمر الذي خلق من أجله الجن والإنس، كما قال الله عز وجل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وقد فسر علماء الأمة قول الله عز وجل: إلا ليعبدون، أي إلا ليوحدون، فيعبد الله عز وجل موحدين. ولذا أيها المبارك يجب على المسلم أن يقيم حياته كلها على التوحيد، أن تكون حياته كلها مبنية على توحيد رب العالمين، أن يقيم صلاته على التوحيد، وأن يقيم نسكه على التوحيد، وأن يكون محياه على التوحيد، وأن يكون مماته على التوحيد. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. التوحيد أيها الإخوة هو عماد الدين، وأول الدين وآخره، وظاهر الدين وباطنه. قامت عليه الأدلة ونادت عليه الشواهد وأوضحته الآيات، وأسست عليه الملة، وانقسم الناس بسببه إلى شقي وسعيد. وهو الأمر الذي يجب أن يرسخ في القلوب قبل الدخول في الأوامر والنواهي. ولذا يا إخوة، لعظم منزلة التوحيد كان الذي يضاده أعظم الذنوب، فأعظم الذنوب على الإطلاق الشرك بالله سبحانه وتعالى. والشرك هو الذنب الأوحد الذي لا يغفر الله عز وجل لصاحبه إن مات عليه، كما قال الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. كان ضد التوحيد أيها الإخوة الظلم الأعظم، وذلك لعظيم منزلة التوحيد، كما قال الله عز وجل على لسان لقمان: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وكانت حياة النبي صلى الله عليه وسلم كلها دعوة للتوحيد ومحاربة الشرك، فلا انصرف عن ذلك وهو في مكة بين الكفار والمشركين، ما ترك الدعوة إلى التوحيد وهو في حال الضعف وأهل الشرك في حال القوة. ما أخر التوحيد لمصلحة ولا أخر التوحيد لأمر من الأمور، بل كان يدعو إلى التوحيد، ولم
يقل صلى الله عليه وسلم إن الدعوة للتوحيد تفرق الناس، لم يقل صلى الله عليه وسلم إنني سأقبل من أهل مكة ما يعدون به من ملك ونحوه ثم بحسن أخلاقي ينتشر التوحيد. أبى كل شيء إلا أن يدعو لتوحيد رب العالمين، وما توانى صلى الله عليه وسلم عن ذلك أبدا، ولا كسل عن ذلك أبدا صلى الله عليه وسلم، ولا انصرف عنه أيضا وهو في مسالك الهجرة، وهو في طريقه إلى المدينة، وهو خارج مطاردا يطرده العدو حثيثا، ومع ذلك ما غفل عن الدعوة إلى التوحيد. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو إلى التوحيد في طريقه إلى مدينة الهجرة. كان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا على التوحيد، ما ترك الدعوة إلى التوحيد وأمره ظاهر في المدينة بين أنصاره وأعوانه، ولا أغلق باب التوحيد بعد فتح مكة، ولم يقل إن المؤمنين قد وحدوا فلا داعي للدعوة إلى التوحيد، بل كان صلى الله عليه وسلم يدعو إلى التوحيد. بقي صلى الله عليه وسلم معليا لراية التوحيد، ولذا فإن الواجب على كل داعية، بل الواجب على كل مسلم يؤمن بالله واليوم الآخر أن يتمثل هدي النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. فلا دعوة نافعة من كل وجه إلا إذا كانت كذلك. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. هذه سبيل النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه سبيل الدعوة الصحيحة الراشدة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. ينبغي لطالب العلم، بل ينبغي للمسلم أيها الإخوة، أن يعرف للتوحيد مقامه كما عرف له النبي صلى الله عليه وسلم مقامه. ينبغي على المسلم أن ينزل التوحيد مكانته العلية التي جعلها له رب العالمين سبحانه وتعالى، وأن يدعو إلى الاهتمام بالتوحيد، وأن يحبب أمة محمد صلى الله عليه وسلم في التوحيد، وأن يرغبهم في التوحيد، وأن يحثهم على دراسة التوحيد حتى تكون الأمة على طريقة راشدة، وتكون الأمة على أمر عظيم. ونحن أيها الإخوة في شرحنا لهذا الكتاب سنقف وقفات مع مسائل عظيمة من مسائل التوحيد أوردها الشيخ رحمه الله عز وجل وجعلها دررا في هذا الكتاب. فنبدأ مستعينين بربنا متوكلين عليه بقراءة ما ذكره الشيخ رحمه الله عز وجل. قال الإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم رحمك الله. نعم، قال الشيخ: بسم الله الرحمن الرحيم. ابتدأ شيخ الإسلام رحمه الله كتابه بالبسملة، فبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم، ونعم البداية، وفي ذلك اقتداء بكتاب الله سبحانه وتعالى، فإنه مبدوء بالبسملة بإجماع علماء الأمة. كذلك ابتدأ الشيخ رحمه الله كتابه مقتديا بالحبيب النبي صلى الله عليه وسلم في كتبه، إذ أن كتب النبي صلى الله عليه وسلم كلها مبدوءة بالبسملة، فالنبي صلى الله عليه وسلم يبتدئ كتبه بالبسملة. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله عز وجل: هكذا
كان يبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الملوك ببسم الله الرحمن الرحيم، كما جاء في صحيح البخاري في كتاب التفسير، حيث جاء فيه قال: ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا فيه بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فهذا الكتاب بدأه النبي صلى الله عليه وسلم ببسم الله الرحمن الرحيم. بل ذكر الحافظ ابن حجر يا إخوة أن كتب النبي صلى الله عليه وسلم جمعت فوجدت كلها مبدوءة ببسم الله الرحمن الرحيم. وهنا أيها الإخوة فائدة، وهي أن المقروء يسن أن يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم. المقروء من الكتب ونحوها السنة أن يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم. أما المسموع من الخطب والمحاضرات والدروس فالسنة أن تبدأ بالحمدلة، فإن خطب النبي صلى الله عليه وسلم جمعت فكانت كلها مبدوءة بالحمدلة. ولذلك إذا كان الإنسان يكتب فالسنة أن يبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم. أما إذا كان يتكلم ليسمع ويسمع كلامه فالسنة في حقه أن يبدأ بالحمد لله رب العالمين، يبدأ بالحمد له. هذه سنة النبي صلى الله عليه وسلم. إذن أيها الإخوة، المستقر في سنة النبي صلى الله عليه وسلم في الكتب أن تبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم. وشيخ الإسلام وهو المتمسك بسنة النبي صلى الله عليه وسلم بدأ كتابه ببسم الله الرحمن الرحيم، كما أن الشيخ رحمه الله بدأ كتابه ببسم الله الرحمن الرحيم مستأنسا بالحديث الذي يروى في ذلك، وهو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله فهو أقطع. هذا الحديث ضعيف ولا يصح إسناده، لكن أهل العلم يذكرونه من باب الاستئناس لا من باب الاستدلال، فلا يستدلون به ابتداء ولكن يستأنسون به بعد أن دلت الأدلة على أن السنة في الكتب أن يبدأ فيها ببسم الله الرحمن الرحيم. كما أن علماءنا ذكروا أنه يسن في الكتب أن تبدأ ببسم الله الرحمن الرحيم لأنها تقرأ، وقد قال الله عز وجل: اقرأ باسم ربك الذي خلق، فأمر أن يقرأ باسمه، فتكتب بسم الله الرحمن الرحيم من أجل أن تقرأ، لأن هذه الكتب تقرأ. فإن قال قائل إن شيخ الإسلام رحمه الله عز وجل بدأ بالبسملة ولم يذكر الحمدلة، قال بسم الله الرحمن الرحيم اعلم، فلماذا صنع هذا؟ قلنا هذا صنيع مسلوك عند علماء الإسلام، فإن كثيرا من علماء الإسلام يبدأون كتبهم بالبسملة ولا يعقبونها بالحمدلة، كما فعل الإمام البخاري رحمه الله عز وجل ذلك، وكما فعل الإمام مالك في الموطأ ذلك، وكما فعل الإمام عبد الرزاق ذلك في مصنفه، وغير ذلك من الكتب الكبار التي يبتدئها الأئمة ببسم الله الرحمن الرحيم ولا يعقبونها بالحمدلة. وبهذا نعرف أيها الإخوة أنه لا إنكار على من بدأ كتابه بالبسملة ولم يعقب ذلك بالحمدلة،
بل هذا صنيع مسلوك معروف عند أئمة الإسلام الكبار، بل إنه يظهر والله أعلم أن هذا صنيع النبي صلى الله عليه وسلم في كتبه، فإن كتب النبي صلى الله عليه وسلم لم يوجد فيها إلا البداءة بالبسملة، ولم يوجد فيها الحمدلة بعد البسملة، فهذا يعني صنيع لا إشكال فيه. أما قول المصنف رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم، ونحن نقول هذه الجملة مرارا، لكن هل تعقلنا معناها؟ هل عرفنا ما معنى قولنا بسم الله الرحمن الرحيم، أم أننا نمرها على ألسنتنا كسائر أحوالنا في الأذكار من غير أن نتبصر المعاني؟ وهذا في الحقيقة حال كثير منا اليوم، يذكرون الأذكار بل يقرؤون القرآن ولا يعرفون المعاني. بعض أمة محمد صلى الله عليه وسلم لا يتدبر في كتاب الله ولا يتدبر في الأذكار، وإنما جعلوا القرآن يتلى بمناسبة الجنائز، فإذا مات الميت تليت الآيات ويسمع بدون أن يتدبر، وهذا سبب عظيم من أسباب تأخر هذه الأمة. وإذا أرادت الأمة العزة والعودة إلى المكانة العلية فعليها أن ترجع إلى تدبر كتاب ربها بفهم سلف الأمة، فإنه لن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها، كما قاله إمام دار الهجرة الإمام مالك رحمه الله. قول الشيخ رحمه الله بسم الله الرحمن الرحيم، الباء كما تعلمون حرف جر، والمجرور لا بد له من متعلق يتعلق به، ومتعلق الجار والمجرور هنا اختلف العلماء في تقديره، فمن أهل العلم من قدره فعلا مؤخرا مناسبا، يعني قدره فعلا وجعله متأخرا، وجعل الفعل مناسبا لكل حال، فليس فعلا واحدا وإنما يختلف باختلاف الفعل. فمثلا عندنا هنا بدأ المصنف الكتاب فقال بسم الله الرحمن الرحيم، فماذا نقدر؟ نقدر قوله بسم الله الرحمن الرحيم أكتب الكتاب. بسم الله الرحمن الرحيم أكتب الكتاب. فإذا أراد الإنسان أن يدخل المسجد فقال بسم الله الرحمن الرحيم أو بسم الله، فإن المقدر بسم الله أدخل المسجد، وإذا خرج فقال بسم الله فإن المقدر بسم الله أخرج من المسجد، وهكذا في كل حال. وهذا يعني أحسن التقديرات. لماذا؟ يقدر المحذوف فعلا لأن الأصل في الأعمال الأفعال، وبسم الله تقال عند الشروع في العمل، والأصل في العلم الفعل، فهو أولى من الأسماء، أولى من أن نقدره اسما. أيضا يقدر مؤخرا. لماذا لا يقدر مقدما فنقول أكتب الكتاب بسم الله؟ قالوا لا، الأحسن أن يقدر مؤخرا فلا يكون متقدما. لماذا؟ قالوا لأن التأخير يفيد فائدتين. الفائدة الأولى التبرك بالبداءة بسم الله، فيكون الأمر مبدوءا ببسم الله. والفائدة الثانية إفادة الحصر، لأن العلماء يقولون تقديم الجار والمجرور يفيد الحصر، فإذا قدم الجار والمجرور أفاد الحصر.
وقدروه مناسبا ولم يقدروه فعلا واحدا دائما، لأنه أدل على المراد وأحسن في المعنى. ومن أهل العلم من قدر تقديرات أخرى، لكن هذا هو أولاها. بسم الله، اسم الله اسم مفرد وهو مضاف، ولفظ الجلالة الله مضاف إليه. والعلماء يقولون قاعدة: الاسم المفرد إذا أضيف يعم. الاسم المفرد إذا أضيف يعم. فعندنا هنا اسم مفرد أضيف إلى لفظ الجلالة، فهو يعم جميع الأسماء، كأنك قلت بجميع أسماء الله أبدأ، بجميع أسماء الله أكتب، فهو يعم جميع الأسماء. الله اسم من أسماء الله الحسنى، وهو عند كثير من العلماء اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب. وإن كان الراجح فيما يظهر لي والله أعلم أن اسم الله الأعظم ليس محصورا في اسم، بل هو موجود في أسماء الله يعني جميعها. وهذا الاسم لا يطلق إلا على الله سبحانه وتعالى، فلا يسمى به إلا الله، لم يسمى به قط إلا الله سبحانه وتعالى. وهذا الاسم كما يقول علماؤنا تتبعه الأسماء ولا يتبع الأسماء، تتبعه الأسماء. فيقال يعني الرحمن، الرحيم، السميع، العليم من أسماء الله، ولا يقال الله من أسماء الرحمن. فالأسماء تتبعه ولا يتبع الأسماء. وهذا هو الذي ورد في القرآن، فإنه دائما يبدأ بسم الله ثم تتبعه بقية الأسماء. والله هو المألوه، والمألوه هو المعبود المستحق لإفراده بالعبادة، كما قال الله عز وجل: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إنني أنا الله، ما معنى الله؟ لا إله إلا أنا فاعبدني، أي اعبد الله موحدا لله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن، الرحمن اسم من أسماء الله، وهو مختص بالله عز وجل، لا يطلق في الإسلام إلا على الله سبحانه وتعالى، ولا يسمى به أحد. والرحمن معناه المتصف بالرحمة الواسعة العظيمة. الرحمن هو المتصف بالرحمة الواسعة العظيمة التي وسعت كل شيء وعمت كل حي، وسعت كل شيء وعمت كل حي. فرحمة الله عز وجل واسعة تسع كل شيء وتعم كل حي، فهذا معنى الرحمن المتصف بالرحمة الواسعة العظيمة. أما الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأنت هنا ستلحظ ملحظا عجيبا، جمع بين الرحمن والرحيم هنا، الرحمن وكلاهما متعلق بالرحمة، ولهذا سر عجيب في المعنى. والرحيم أيها الإخوة اسم لله عز وجل، ويطلق أيضا على غيره في الإسلام، كما قال الله عز وجل عن رسوله: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين
رؤوف رحيم، فوصف النبي صلى الله عليه وسلم بكونه رحيما. فهذا الوصف يطلق على الله عز وجل ويطلق على غيره. ومعنى الرحيم المتصف بالرحمة الواصلة، فالرحمن المتصف بالرحمة الواسعة، والرحيم المتصف بالرحمة الواصلة. وهذا سر الجمع بين الرحمن والرحيم. فالله عز وجل رحيم الرحمن، وسعت رحمته كل شيء، ويوصل رحمته إلى من يشاء. وهذا المتعلق بالرحيم، الرحمة الواصلة. ورحمة الله يوصلها الله إلى من يشاء سبحانه وتعالى، كما قال الله: يعذب من يشاء ويرحم من يشاء. فالله سبحانه وتعالى يوصل رحمته إلى من يشاء. ولذلك قال العلماء: الرحمن هو ذو الرحمة الواسعة الشاملة لجميع الخلق من المؤمنين وغير المؤمنين. والرحيم هو ذو الرحمة الخاصة بالمؤمنين الواصلة، والله يوصل رحمته لعباده المؤمنين. نعم. قال رحمة الله عليه: اعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم 4 مسائل. نعم، قال اعلم. والعلم هو إدراك الشيء على حقيقته، إدراكا لا يتطرق إليه شك. ومراد الشيخ بتصدير الكلام بهذه الكلمة أمران: الأمر الأول أن تعلم أن ما في هذا الكتاب يجب اعتقاده اعتقادا جازما، ولا يجوز أن يتطرق إليه الشك. الأمر الثاني أن يشعرك بأن المذكور في الكتاب مهم جدا، فإن العلماء لا يقدمون كلمة تعلم إلا عند الأمور العظيمة. فإذا وجدت في كلام أهل العلم اعلم فانتبه، فإن المذكور من الأمور العظيمة التي لا يستغنى عنها ولا يسع المسلم أن يجهلها. قال: اعلم رحمك الله. انظر إلى هذه الجملة وانظر إلى وقعها في القلب. اعلم رحمك الله، دعاء للقارئ والسامع بالرحمة. وهذا الدعاء يا إخوة كما يقول العلماء يخاطب القلوب، وله أثر عجيب في القلوب. وهذا الدعاء مشعر بالشفقة والرحمة. اعلم أيها المؤمن وأنا أكتب إليك أني أكتب هذا الكتاب رحمة بك وشفقة عليك، فلا يشعر بالتعالي ولا يشعر بالتعاظم، وإنما يشعر بالرحمة والإحسان. وهذا له أثر عظيم في القلوب. وهذا الأسلوب أسلوب عظيم ينبغي أن يتنبه له طلاب العلم، وهو أن الداعية ينبغي أن يختار في أسلوبه ما يخاطب القلوب ويكسر الحاجز بينه وبين الناس، فيقدم العبارات اللطيفة الدالة على الرحمة. هذا الأسلوب ينبغي أن يستعمله الداعي في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وهذا من أساليب الأنبياء عليهم السلام. وسنتكلم عن هذا الأسلوب يوم غد إن شاء الله عز وجل في الدرس بعد العصر، ولكنه سيكون إن شاء الله في الكرسي المعتاد الذي
أمامنا. غدا إن شاء الله سنجلس في ذلك الكرسي، ولعلنا نقف هنا ونجيب على بعض الأسئلة، والله أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.